أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مولانا الصادق روحي له الفداء قال: لا خير من لم يتفقه في دينه. هسه بعض السامع يقول يعني شنو أصير مثلا عالم؟ مو إلا تصير عالم أو مو إلا تصيرين عالمة. أنا كلامي موجه لأخواتي، وهذا الفيديو إذا أحس مع من أخواننا الشباب عادي أطيل أختك، أطيل زوجتك، أطيل أمك، إن شاء الله كل إحنا نستفاد من بعض. قال: لا خير من لم يتفقه في دينه. لعل السامع يقول يعني شنو إلا أصير عالماني أو إلا أصير مشهور؟ لا، كون عالم فقط في أحكام دينك المتعلقة في دينك فقط، هي هاي، لا أكثر ولا أقل. قبل نسمع أمهاتنا وجداتنا يقولون رب العالمين ربنا رب قلوب، ومو إلا أتفقه في ديني. منو قال مو إلا أتفقه في ديني؟ يجوز قبل كانت وسائل المعلومة صعبة، بس هسه وسائل المعلومة بكبسة زر. هسه ممكن انت تدرسين تطلعين من الجامعة تدرسين وترجعين، هسه ممكن تشوفين هذا الفيديو وتتعلمين منه وتشتركين بالقناة وشوفوا شنو الأشياء اللي راح ننزلها بالتتابع، شغلة ورا شغلة، معلومة ورا معلومة. أيضا أركز على نقطة كلش مهمة كلش مهمة، شنو ألا وهي الصلاة. صح هي ركن أساسي من أركان الإسلام، بس هواي ناس هاملتها. يقول الإمام علي روحي له الفداء، يقول: احذروا دنياكم إذا أميتت الناس الصلاة. احنا بهذا وضعنا وبهذا أيامنا فعلا ميت الصلاة، فعلا الدنيا صايرة مو حلوة وتخوف. أنا ليش ما أنهض لنفسي وأتعلم صلاتي، أتعلم شلون أتوضأ، أتعلم شنو اللي ينقض الوضوء، أتعلم الحمد والتوحيد بصورة صحيحة، أتعلم الأشياء البسيطة اللي ممكن تنجيني في دنيتي وآخرتي. أكثر فرحة ممكن أدخلها على صاحب الزمان، واللهم يجعلنا من اللي يدخلون السرور على قلب صاحب الزمان، لما أتعلم مسألة فقهية خاصة بحياتي. ليش يقول لك المرأة أساس مجتمع؟ هي فعلا الرجل يكون بشغله صح ويكون مراقب على البيت، عنده مسؤولية، لكن المسؤولية 80% والتربية 80% على المرأة، 80%. فضرورة على المرأة تبني نفسها، لأن هي يعني شوف 80%، إذن هي شقد مؤثرة المرأة، شقد أنت مؤثرة، شقد أنت عندك مكانتك الاجتماعية. فأتعلم أساسيات حياتي. يقول النبي صلى الله عليه وآله: من قبلت صلاته قبلت أعماله. يقول الله تعالى في كتابه الكريم: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. إذن إيش قد ضرورية الصلاة؟ إيش قد ضرورية جدا. ويجب أن تكون الصلاة مو مثل ما أريد أني، لا، وفق ما يريد الله عز وجل. هسه أي جهاز نشتري للبيت، أي جهاز تلقين وياه كتالوج يطوج. ليش؟ لأن هاي سيستم النظام مالته هو يعرف المصنع. الأحكام الدينية هي شبيهة بهذا الموضوع. الله خلانا سيستم نمشي عليه، خلانا نظام. ليش رب العالمين ما يريد نعبده مثل ما إبليس، أعوذ بالله من إبليس عليه لعائن الله، مو نعبد الله عز وجل مثل إبليس عبد الله عز وجل مثل ما يريد إبليس، ما عبد الله مثل ما يريد الله عز وجل. عرفت شلون؟ فلا نخلي عباداتنا وطاعاتنا مثل إبليس، لا،
هواي تقول يا حبيبتي وضوء شوية محتاج له تعديل، ما تقبل. هاي شنو هاي راحت ضمن عبادة إبليس. هي تعبد الله عز وجل، ماكو أحد عبد الله عز وجل مثل إبليس. بس وفق يا هو أي نظام مثل ما يريد هو إبليس. إذن عبادتش لازم تكون وفق شيء الله حابه، الله رايده. المصنع هو حط هاي التشريعات.